السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى عندي في قناتي طبخ وحلويات نوال مهتدي. اليوم إن شاء الله نقدم لكم الحريرة الحمراء اللي كتجي حامضة، اللي كنديرها أنا دائما في داري لوليداتي. كنحتاجوا ليها عندي هنا الحمص، شوية العدس قل من الحمص، عندي نص كاس تاع الزيت، عندي نص بصلة مشلضة، عندي القزبر والكرافس، ما كنديرش المعدنوس، غير الكرافس والقزبر فقط. عندي شويه اللحم، عندي مطيشه اللي سلقتها وطحنتها وطيبتها كتجي بحال هكايا عاقده. عندي التوابل، شويه تحميره، شويه الخرقوم، شويه السمن الحار، شويه القرفه، شويه سكينجبير، شويه عط البزار، حيت الحريره كتشكر البزار، ما تجيش ما بغيهاش تجي عندي حاره. الدامه تاع البنه، شويه الملحه. وكنحتاجو هاد القياس ديال الشعريه الرقيقه باش غندوروها، وهاد الكاس، هاد القياس اللي غادي يدور ليا هاد العبار تاع الطحين. هذا الاخر وغتشوفوني كيفاش غندير ليه. بسم الله. نديرو البصله تاعتنا، نديرو اللحم، بسم الله، نديرو العدس والحمص، كنديروا المقادير كلها ونشحروها. هاد الخويو نزيدوا عليها مطيشه محكوكه اللي مطحونه، كنديرش فيها انا المعدنوس، كندير فيها غير القزبر والكرافس، كتجي بنينه. بسم الله. والملحه على حسب الواحد اللي كيبغي المسوس راه ينقص من الملحه، اللي كيبغي راه هذا هو القياس تاع الملحه. بسم الله. وهي بعد ما تشحرت لينا هاد المقادير، هاد العطريه كنكبوا عليها هاد المطيشه اللي مطحونه. هذا العبار كيلو تاع مطيشه مطحون. بسم الله. كنرويو بهذا القياس تاع الماء هذا. بسم الله. ونسدو على الكوكوط ديالنا ونخليوها طيب. صافي. دابا باش غندوروا هاد الحريره غنصاوبوا ليها التدويره تاع تبات الطحين. بسم الله. الكوكوط ما تجيش خاتره، ما تجيش جاريه. هذه خصنا نصاوبوها كما نديروا الكوكوط فيها الطيب، الحريره تاعتنا الطيب فوق العافيه، ندوروا هذه ونخليوها ترتاح، التدويره تاعتها تبقى ترتاح، ماشي تا طيب عاد نبركو ندوروا فيها، لا غير هاد شويه غادي يدور لنا هذيك الكوكوط. ما تكثروش بزاف تاع الطحين، ما تكثروش باش ما تجيش خاتره وعاقده. صافي هاد شويه ونخليوها على جنب، هي والشعريه اللي غادي ندوروا بها ان شاء الله. ها الحريره تاعتنا بعد ما طابت غندوروها دابا. وانا راه ما كنديرش فيها المطيشه تاع الحك، ما كنديرهاش نهائيا. كنطيب غير مطيشه، نطيبها مزيان ونطحنها وندوزها في مطيشه تاع هذيك الحكاكه تاع مطيشه، ديك الماكينه تاع مطيشه باش تصفى ليها هذيك القشور ديالها، والعاود ثاني نطيبها باش تختار وكتجي حمراء بحال هكايا. بسم الله. دابا ندوروها شويه. نبقاو نحركو شويه
الا شلناها خاصه الماء نزيدو فيها الماء، بحال دابا هادي غادي نزيدو فيها الماء. وتبعوا هاد الطريقه وراه غتجيكم حريره زوينه. شفتوني انا راه ما درتش هذاك الكاس اللي درتو، راه ها نتوما شحال شاط، حيت ما درتوش كامل. لو كنت درتو كامل غتجي معصده بزاف. ومن الطيب غنزيدو عليها معلقه صغيره تاع القزبر مطحون مزيان حتى طيب لينا الحريره مزيان ونغطيو عليها باش طيب. ما نخافوش عليها راه غادي تحار نقول شي حاجه، لا غطيو عليها باش طيب التدويره تاع الطحين باش طيب. وها هي الحريره طابت تاعتنا، حيت ملي غلقنا على الكوكوط درنا ليها الغلاقه تاعتها دغيا كطيب وما كتبقاش ديك الكشكوشه بيضه تاع الطحين طالعه. دابا ان شاء الله غنزيدو شويه تاع القزبر وغندوروها، نديرو ليها البيضه اللي طربناها. بسم الله. وهاد الحريره طلبتها من عندي واحد الدريه بنت جيراننا غادا تتزوج، وقالت لي خالتي حريرتك راه شمها كتجيني زوينه، نتمنى انك ديريها ليا ونشوفها. انا دابا صاوبتها وتبعي هاد الطريقه وراه غتنجح لك 100%. انا عارفه بلا كلشي الناس كدير الحريره كتصاوب، ولكن هذه خصيصا صاوبتها للدريه اللي غتزوج عندنا في الموبل ان شاء الله. الله يكمل عليها بالخير، الله يرزقها الذريه الصالحه ان شاء الله. صافي الحريره تاعتنا واجده. حريرتنا كيفاش كتجي، ونتمنى البنات تجربوا هاد المقادير اللي درت بهاد الطريقه كامله اللي درتها وتعجبكم. واللي بغا كنحطوا معاه شويه التمر، واللي بغى الحامض بحال هكا يدير 2 قطرات تاع الحامض بحال هكا، راه كتجي بنينه بحال هكايا. ونتمنى البنات انكم تجربوها تعجبكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر ووصفه اخرى.